مش كل شركات الموتوسيكلات بدأوا كمصنعين موتوسيكلات. ياماها مثلا، مين فينا ما سمعش صوت الريسنج الياماها الار 1 في شوارع مصر؟ بدأت شركة ياماها سنة 1887 كشركة تصنيع أدوات موسيقية، ودي معلومة مش غريبة لأن الشركة لحد النهاردة من أكبر شركات تصنيع الأدوات الموسيقية، لكن سنة 1955 شركة ياماها اتجهت اتجاه تاني خالص، الموتوسيكلات. وكان اولى تجاربهم موتوسيكل اسمه YA1، وكان موتوسيكل صغير كده 123 سي سي بيطلع 5.5 حصان، وده اللي اداهم دفعه ان هم يكملوا تصنيع الموتوسيكلات لحد النهارده ويبقوا من اكبر شركات تصنيع الموتوسيكلات في العالم. نروح لسوزوكي واللي قصتها اغرب بكتير من ياماها، وده لان ياماها كانت على الاقل بتنتج اجهزه، لكن سوزوكي سنه 1909 كانت متخصصه كشركه نول نسيج. بدات في الثلاثينات بتصنيع عربيات صغيره، دي كانت بدايه الدفعه اللي خلتهم يكملوا ويبداوا تصنيع الموتوسيكلات في الخمسينات. دوكاتي، ومين فينا ما يعرفش الوحش الايطالي، بدات في الثلاثينات بتصنيع اجزاء من الراديو، وسنه 45 بدات بتصنيع اول شبل ليهم الكوتشلو، واللي معناه بالايطالي الشبل، واللي كان ابن بار جدا لعيلته واداهم دفعه كبيره ان هم يكملوا عرين الاسود اللي موجود عندهم دلوقتي، وبنقول له شكرا بالايطالي. وده ما اقتصرش بس على شركات تصنيع الموتوسيكلات، لكن شركات كمان تصنيع الاكسسوارات زي اراي اللي كانت شركه متخصصه في تصنيع القبعات، وبرضه كان صاحبها بيركب موتوسيكلات. اكيد كده انتوا عارفين باقي القصه، دخل في تصنيع الخوذ. ما تنسوش تتفرجوا على الفيديوهات اللي فاتت والفيديوهات اللي جايه، ولو عندكم اي اسئله سيبوها لنا في الكومنتس.